في ناس بتقول رمضان متعب، رمضان لخبط حياتي ولخبط نومي، رمضان خلاني أزيد وزن. بس خليني أقول لك الحقيقة، رمضان مش مشكلة، العشوائية هي المشكلة. واليوم راح أعطيك خطة تمشي عليها، مو كلام حلو وخلاص. رمضان مو شهر مثالية، رمضان شهر توازن. لو دخلته بحماس زيادة راح تتعب، ولو أهملته كمان راح تتعب. الحل تنظيم بسيط بالساعات. قبل ما نبدأ بالخطة، لو لسه ما اشتركت بالقناة اشترك هلأ وخليك معنا. خلينا نبدأ بأهم نقطة، النوم. بعد الإفطار للتراويح، إفطار خفيف، صلاة، حركة بسيطة، هيدا وقت النوم الأساسي. نام 2 إلى 3 ساعات على الأقل. مش ضروري تسهر، يعني أغلب الناس بتسهر للفجر وهيدا الموضوع غلط، إلا لو مجبور. طبعا ما في شيء بيجبرك إذا صحتك طالبة. قبل الفجر سحور، صلاة. بعد الفجر لو تقدر تنام ساعة إلى ساعة ونص بين الظهر والعصر، قيلولة نص ساعة ل 45 دقيقة. المجموع كله على بعضه حياخد بين 6 ساعات ل 7 ساعات نوم، وهيدا كافي. الإفطار أهم وجبة. الإفطار مش وليمة. الماء 3 تمرات، شوربة خفيفة، وقف 10 دقايق بعد هيدولي، وبعدين على أساس نفوت على الطبق الرئيسي. الطبق الرئيسي أغلبيته بيكون بروتين، لحم، دجاج، سمك. بنفوت على الخضار والسلطات، نشويات قليلة. قلل المقليات، المقالي والسكريات، أكيد الحلويات. والحلويات نحن مش عم نقول ممنوعة، لكن بكميات صغيرة ومعقولة. فتنا على السحور. السحور مش رفاهية، السحور أمان. إن في السحور بركة، هذا حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم. اختيارات ذكية، بيض، لبنة، جبنة، شوفان، تمر، فواكه. ابتعد عن السمين الأبيضين، الملح والسكر. نحن بنعرف انه برمضان اغلب الناس بتصدع. شو سببه؟ سببه الجفاف وعدم شرب المي بكميات كافية بحجة ما بحب وما برغب. الموضوع مو محبة او رغبة، الموضوع اساس. الخطة هي على قدر المستطاع: كوبين ماء بعد الافطار، كوب على كل ساعة، كوبين قبل النوم، كوب بالسحور. ما تشربهم كله دفعة واحدة، بس المفروض انك انت تقسمهم. رمضان مش كسل ونوم، رمضان فيك انت تعمل شغلة كتير مهمة. الرياضة يومية من 30 دقيقة ل 45 دقيقة كتير منيحة، ما تكون رياضة عنيفة وجسمك له عليك حق. رمضان مو شهر نضغط فيه نفسنا، رمضان شهر نظبط فيه نفسنا. نوم كافي، أكل صحي، كمية ماء منتظمة، وعبادة براحة وسكون. هذه هي الخطة الواقعية. تابعونا، القرار قرارك ونحن معك.